الاخبار تيدوروا دابا في السوق هو بان وليد الركراكي بغى يخرج من المنتخب. هادشي قالوا يعني بزاف ديال الصحف، شفنا باجات كيقولوا هادشي، ولكنك انت مغربي يعني النص باغي وليد الركراكي والنص باغي طارق السكيتيوي. كون حطوك انت في بلاصة ديال فوزي القجع، شنو هو المدرب اللي كيبان لك بانه يقدر في كاس العالم 2026 يحقق حتى هو واحد التاريخ اللي بحال وليد الركراكي؟ لان وليد الركراكي حقق واحد التاريخ اللي كبير في 2022. يعني كون كنتي انت فوزي القجع شنو غتختار، طارق السكيتيوي ولا وليد الركراكي؟ نشوف الاراء ديالكم، وشكرا لكم بزاف الناس اللي كيدعموا هذا المحتوى هذا. كنديروا فيه جميع الاخبار ديال كره القدم، اللي بغى يدعمنا شكرا ليه بزاف. صراحة الدراري، واحد البيت بغيت نعاودو معكم البارح ديال اتلتيكو مدريد. شوف لقمان كيفاش انطلق، يعني بيت مخدوم، بيت بعقله الصراحة، بيت بعقله. شوف البارسا البارح الصراحة كانت غير كتفرج، واتلتيكو مدريد دارت يعني بحال قلتي لعباش انها تغلب، غلباش الصراحة. يعني البارسا البارح ما دخلتش في الماتش، اتلتيكو مدريد يعني تستحق انها تفوز، فازت. يعني مباراة كانت كاملة ديال اتلتيكو مدريد، مبروك ليها. والبارسا خلاص كيبقاو فيها البارساويين، ولكن هذه هي كره القدم. مازال الماتش ما بين اتلتيكو مدريد والبارسا، يعني مازال الكره. والدراري بغيت نقول لكم بانه لقمان يعني جا اتلتيكو مدريد انفجر الصراحة، تيقدم مباراة اللي واعرين الصراحة. كنتمنى منكم like، partager، اشتركوا في القناة. السلام عليكم. الدراري قولوا لي واش البارسا لعبه بلا مدرب؟ واش عمركم شي مدرب كيلعب الدفاع متقدم مع اتلتيكو مدريد اللي عندهم سخط كيلعبوا contre-attaque، العافية شعله فيهم العافية، ولاعب معاهم الدفاع متقدم؟ واش يخربق هذا ولا؟ واني والله ما بقى فيها بارساوي هاد الليلة هادي كاع ما ينعسو، صافي ماشي واحد ماشي جوج ماشي تشرقوهم في الشوط الاول. الله يجعل البركة. تحياتي للبارساويين. السلام عليكم. راه مشكل كاين فينا حنا المغاربة اللي فينا مشكل. شفت المغاربة تقلقوا حيت هذا مشى للجزائري، هذا جا للمغرب جمع شوية les abonnés، مشى للجزائري جمع شوية les abonnés. الخوت ما عرفتش علاش حنا قدرنا نوصلوه ل5 المليون، وانا مغربي خوكم مغرب تنقول لكم بغيت نوصل غير 1000 abonnés، بغيت ندير شي تعاونية في رمضان، يعني احسن حاجة تعاونية للناس المساكين، بغيت نعاونهم انا شخصيا، بغيت نبقى ندير دوك les فيديوهات، كاين الناس اللي بغاو يعاونوا. طلبت منكم توصلوني ل 1000 abonnés ما قديتوش، ما عرفتش علاش، واش حقر الحقره ولا ما فهمتش. كنتمنى منكم تدعموني، انا راه خوكم زهير مغربي، وتحياتي للجميع. نصير واخا انتقدوه بزاف جمهور الاتحاد، اليوم انتقم منهم واحد انتقام كبير. اليوم يوسف نصيري تيماركي اول هدف ديالو مع الاتحاد. يعني النصيري خصو يخدم على راسو، لانه الدوري السعودي ماشي الدوري ساهل، وكنتمناو ان يوسف النصيري حيت هو ولد بلادنا وتيبقى فينا الحال فاش كنشوفو شي جمهور اخر تيهضر على اللاعب ديال المنتخب المغربي. كنتمنى ان شاء الله يوسف النصيري يتفوق على الكلام ديال الاتحاد. دوزو بخير.